ومساء الخير، مساء النور جميلاتي. Bonsoir bonsoir، شخباركم؟ كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. طلع عندكم ال live ولا باقي؟ Hello hello. اي تسنيم حبيبتي، جمالك جمالك يا عمري، انا جمالك حبيبه ديالي. Alors تسنيم c'est واحد مانكان صغيرة كنت درت معاها واحد shooting ديال maman fille، وقدمت واحد ال brand ديال الحويجات ديال البنيات، وكتحمقوا لي toute petite صغيرة بقات لاصقه فيا وبقات فنه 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 صغيوته، ودابا بسلامتها كبرات، وكل عام كنشوفها كتكبر وكتزيان و t'es magnifique ma chérie. الله يحفظك لماماك، الله يحفظك لماماك، الله يحفظك تسنيم زوينة. ساره hello حبيبتي. حبيباتي انتو بلوكيت بلوكيت déjà، بلوكيت déjà. Hello بيجو خيال، بلوكيت déjà، بلوكيت déjà. صافي خليها تقول اللي بغات. I don't care, I don't care. Make up زينب ايها حبيبه، تزوجت. انتي يمكن متابعه جديدة، ماشي قديمة. بوسي بوسي، شكون بوسي؟ عرفتهاش. سلام سلطانة، كنحماق عليك من اقصى جنوب المغرب، عمالة طاطا. حبيبتي اهلين بناس طاطا. ميرسي ميمي، ميرسي حبيبه. ان شاء الله ساسا، علاش لا، اكيد اكيد اكيد. جاني حق الملح، جاني حق الملح، لكن باقي ما صورتوش ليكم. نقدر نصورو، نقدر نصورو، تيقول علي راسي. مبروك عليك حبيبتي، الله يكمل عليك بالخير. امين حبيبه. لا حبيبه جاك، جاني حبيبه ديالي. شي وحدين باينين شكون مصيفطهم، d'accord. So انايا I never replay, I never replay bad comments, I never replay نهائيا. بوسي مرات نور شريف، على ما بوسي اختي واش مغنيه؟ بوسي راه ممثلة الزين، عمرها غنات. بوسي عمرها غنات حبيبه ديالي، قولي ممثلة. Okay كنشبه ليلى علوي exactement، اغلبية كيقولوا لي ليلى علوي ماشي بوسي. غافينيتي حبيبه ديالي، اغلبية كيقولوا لي كتشبهي ليلى علوي ماشي بوسي. يلا بغينا نديرو واحد الحاجة هاد المرة، غادي نديرو un live وفيه شي وحده عندها une histoire بغات تعاودها، ولكن هذيك l'histoire خصها تكون يعني شي حاجة spéciale، d'accord. ماشي histoire عاديه. Bien sûr ما تكونش خادشه للحياء اكيد، وعندها un problème وبغاتنا نحلو معاها ال problème. غادي نطلعها معايا. شنو قلتو في هذا الموضوع؟ ممكن زوج ديال الجوج، شيماء احمد ديال الجوج، امينه حبيبه ديالي. Je t'aime très fort madame سلطانه، madame عالمي de Tanger. خليك ليلي مدام عالمي حبيبه ديالي، الله يحفظك، الله يحفظك ليا، خليك ليلي ma chérie. عجبكم الحال؟ Très bonne idée. يلا شكون بغات تطلع معايا وتعاودنا على l'histoire ديالها والقصه ديالها، ونحاولوا نلقاو معاها الحلول. OK ensemble. انتي ما منكش جوج؟ OK انا حبيبتي ميرسي بزاف. عندي بغيت نعاود ليك وحشمت منك وكنبغيك بزاف. علاش حشمتي مني؟ Why علاش حشمتي مني؟ داكشي اللي غادي تعاودي كيحشم. حنا قلنا شي حاجة خادشه للحياء، ما كنقولوش كلام نابي وما كنقولوش السميات وما كنقولوش شي حاجة اللي كتقدر تشهر بالناس. Voilà. Merci حبيبتي. لا سلطانه ما كتشبه لا البوسي لا العلوي. كاميليا جمال سهام بوحدو حبيبتي الله يحفظك. اتحلي هاد الباب تندمي déjà. علاش اختي ما كيسلبيه؟ ويلي وحده قالك واحد ما غنطلعش واحد، غنطلع وحده. قال لي غطلعي شي وحده ولا شي غادي يسبوك وغادي يقولوا لك شي هضره وغنصدقوا في شي مشكل. يسبوني؟ لا سبوني غادي ندير شكاية بال faux compte، غنجبدوهم بال faux compte اكيد غنجبدوهم. انا une fois غنشوف ان بنادم طالع faux compte، بعدا ما غنطلعش faux compte، اولا غنطلع réel compte. OK ولا شفت بنادم كيتفلر غادي ننزلو ونبلوكيه. كنفكر ساسا، كنفكر نولد، كنفكر. جاوبتك الزين. صافي لا صافي انت ما غاديش صافي اختي صافي. ما بغاش اختي ما بغاش. لا ما يسبك حد شي فين قلت وانا لا سبك شي حد غنكون مزيان. هو كيبقى فيه الحال، ما يمكنش حد كيبقى فيه الحال. ما مولفش بهادشي ال social media والتخربيق. كتعطينا طاقة ايجابية وانه تا ما بغينا مشاكل. صافي اختي ما نطلعو حتى شي حد. عطينا مواصفات للحماله. كيفاش وصفات الحماله اختي؟ راه ما كاينش وصفات الحباله، ما كاينش وصفات الحباله. الحباله خصك تكوني في صحة جيدة، كتاكلي مزيان، يعني le corps ديالك مزيان، تكوني ما كتكمي ما كتشربي ما كديريش مخدرات باش يدوز لك الحمل ديالك زوين. الله يعطيه الخير هنانه. ما بغاش كلينا الا يمشي يسبك شي حد واش انا غنكون مزيان الا سبك شي حد؟ صافي ما غندير والو، صافي ما غنطلع حتى وحده. نشد راجلي نقرق عليه. كيفاش قرقي عليه؟ كيفاش شد راجلك قرقي عليه؟ What does it mean؟ شنو شدي راجلك قرقي عليه؟ قجو كيفاش شدي راجلك قرقي عليه؟ ما فهمتش، شرحي ليا. هانتي سمعي، وحده قالت لك الدعاء وسورة البقرة والشاي الاخضر بنيه الحبل. الا عندك مشكل في الحباله وشربي ببوش، ببوش راه سخون، شربي الببوش، والله شربي الماء ديال الببوش دغيا تحبلي. ما كرهناش تنصحينا كيفاش نتعاملوا مع الراجل البخيل في المشاعر. الراجل البخيل في المشاعر حبيبه ديالو ما عندكش كيفاش تتعاملي معاه، هو بخيل في المشاعر حتى انت تكوني بخيله في المشاعر. ما كيعطيش ما تعطيش، tout simplement. كنعطيو الشخص اللي كيعطينا، ما كنعطيوش المقابل zéro، non، عمرنا كنعطيو المقابل zéro، jamais de la vie. ما عنده دواء، عندك كيفاش تصرفي معاه، ما عندك كيفاش تصرفي معاه. باش نكونوا فاهمين، الراجل البخيل تيكون بخيل في الفلوس وبخيل حتى في المشاعر. وهذيك البخيل كيكون بخيل في الفلوس وبخيل حتى في المشاعر، يعني ما هذا ما ليه دوا اختي، ما ليه دوا. عندي خاله زوينة، هادي خاله ديالي ما كتبانش بعض المرات مع les filtres، ما كتبانش. عندي وحده هنا وعندي وحده هنا في حنكي، ها هي هادي خاله وهادي خاله. كي بقيتي عيد سعيد، عيد سعيد حبيبه ديالي علينا وعليك وعليكم كلكم باش ما تمنيتو. البخيل كيكون بخيل في كل شيء، كيكون ما كيخرجش الفلوس، هادي اولا. ثانيا تيكون ما كيعطيش، ما عندوش شي حاجة سميتها العطاء، ما كايناش العطاء، ça existe pas pour lui، ما عندوش شي حاجة سميتها العطاء، ما عنده عطاء لا في مادة لا ماديا لا معنويا نهائيا. يعني هذيك السيدة اللي عايشه مع انسان اللي بخيل، الله يكون في عوانها، الله يكون في عوانها، c'est une catastrophe. ما جاوباتكش صافي بدلي ساعة اخرى. شنو قالت هاد السوكه؟ شنو قالت؟ الراجل اللي مشى عنده الخدمة وغادي يعاود يرجع. شكون هي؟ شنو قالت سوكا؟ شنو قالت؟ ما عرفت شنو قالت، ما لقيتهاش. سلطانة ماجيستيا ولينا مدمنين عليك حبيبتي، خليك ليلي يا اختي، ولي مدمن عليا يا اختي. داكشي وراثي اختي من عمال الخالة حبيبه ديالي، الله يحفظك. فين مصوبه فمك غزال عند دكتور حنان البوري في كازا في عين الشق. كنت طلبت لك كرسي متحرك وما جاوبتينيش حبيبه ديالي، قلت لك تواصلي معايا في الواتساب، انايا الخاص ما كنلقاش. OK je vais voir، je vais voir من سالي غادي نشوف هادشي ديالك. سوكا دير capture d'écran le compte ديالها باش ندخل عندها. فاش كيكون معاك كتكوني منورة اختي. راه اشوف راجل يا اما كيزين يا اما كيخيب، والمعاملة الراجل يا اما كتخليك كتحسي براسك queen يا اما كتحسي براسك زبالة. حيت déjà صافي انا دابا عاد فكرتيني علاش ما انا عاد فكرتيني. صافي سمعتو. الراجل نوعان، يا اما معاملة ديالو والتصرفات ديالو وكيفاش كيكون معاك كيفاش كيتصرف معاك كتحسي براسك queen، كتحسي براسك فحال شي ملكه بحال شي اميره، كتحسي براسك انتي اجمل مرأة في الدنيا، d'accord. ولا كيكون واحد الانسان حبيبتي غيزو مورينا خليك ليلي. ولا كيكون واحد الانسان اللي كيخليك كتحسي براسك خايبه، كتحسي براسك ما كيعطيكش الثقة في النفس، كتحسي كيبقى كينقص منك بالتصرفات ديالو، بالمعامله ديالو، كيبقى كينقص منك. ولكن حتى انت يا سلطانه شخصيتك queen وتفكيرك queen. حبيبه ديالي الله يحفظك، انت تبارك الله عليك غزاله ومؤدبه، الله يحفظك يا حبيبه ديالي، كنحبك بزاف، بطاقتك زوينة ما شاء الله. ما كرهتش تهضري لينا على واحد الموضوع واخا صعيب شوية، كيفاش نكونوا ايجابيين في الحياة وكيفاش ما نبقاوش نفكروا سلبيا بشكل مستمر. شوفوا، باش كتربي الايجابية فيك هي تعود، وهي واحد le rituel اللي كديريه كل نهار باش تكوني une femme positive، يعني كتكوني واحد الانسانة اللي كلها طاقة ايجابية. اول حاجة و la base ديال هادشي كله هو الايمان بالله سبحانه وتعالى، وانك تكوني متاكدة ان لن يصيبنا انما كتب الله لنا، يعني حتى حاجة ما غتوصلك وحتى حاجة ما غتقيسك غير باذن الله. ما كاينش اللي يخرجك من المشاكل ديالك ولا اللي يفرحك ولا اللي يتعسك ولا اللي يساعدك من غير ربي سبحانه وتعالى. هو اللي كيدير الاسباب باش الواحد يكون فرحان في حياته. alors الا كانت عندك هاد الايمان اللي تيكون قوي بالله، حتى حاجة ما كتاثر عليك، ما كيأثر عليك سحور، ما كيأثر عليك هضره الناس، ما كيأثر عليك المشاكل اللي كيصادفوك في حياتك، حيت انت عارفه ان الله حاضيك وحاميك وكيصيفط لك جنود الخفاء، جنود الارض في الدنيا، جنود الارض اللي كيجيوك في الدنيا انت ما عارفاهمش، كيسخرهم ليك باش كيعوضك، باش كيحلك البيبان، باش كيسترك، باش كيفرحك، باش كيخليك انك انسانه ايجابية وطاقتك ايجابية. باش تكوني ايجابية اول حاجة ديريها هي ايمانك بالله، هي انك كلشي كتحيديه من قدام عينك وكتقولي ان ربي وحياتي في يد ربي حبيبي، ربي سبحانه وتعالى هو اللي مسخر ليا الدنيا والسعادة والحب والمال والرزق والصحة، هو في يديه كلشي. الا خليتي سعادتك بيد الناس وشنو غيقولوا الناس، وما نديرش هادي حيت الناس غيقولوا، وما نديرش هادي حيت غيشوفوني، وما نديرش هادي، لا، اللي تخافي منه واللي تضربي ليه حساب هو ربي سبحانه وتعالى، هو اللي تضربي ليه حساب وتضربي ليه 1000 حساب. d'accord، هادشي automatiquement كيخليك انسانه سعيدة، انسانه فرحانة. وهادشي كيكون الا كنتي انت صافية ونيتك صافية. ديما صفيو نيتكم، ديما نيتكم تكون زوينة، ما تكونوش ناس متشائمين، حيت الشخص المتشائم هو اللي كتكون نيته خايبة، ديما دير attention، ديما خايف، ديما oui، ماشي عاوتاني تكوني نيه حتى تكوني conne، ولكن ديري نيتك في الله. ومي كتكون نيتك في الله وكتكون ايمانك في الله قوي، كتعيشي واحد الحياة اللي هي مرتاحة. ما تخليش مصيرك وما تخليش سعادتك بيد البشر، عمرك ما تخلي سعادتك بيد البشر. OK، alors ديما كوني انسانه اللي واثقة من راسك، عارفه راسك شنو باغا، ديري قدامك ان حتى شي حد ما يقدر يدير لي شي حاجة وحتى شي حد ما يقدر يوصلني طول ما انا ما كنديرش شي حاجة اللي كتغضب الله، طول ما انا راضية ربي سبحانه وتعالى. وكل ما رضيتيه وكل ما كنتي نيتك زوينة وايمانك قوي، كل ما كنتي كديري غير الحاجات الزينين ربي غيجيب لك غير زوينة. كوني واثقة ان ربي غيجيب لك غير زوين والله، حيت هادوك الناس اللي كيكونوا نيتهم خايبة كيكونوا كيديروا الخيب للناس، كيغدروا الناس، كيضربوا الناس في ظهورهم، كيأذيو الناس. وكيبغيو يأذيو الناس. هادوك هما اللي نيتهم خايبه، وربي ما كيبغيش هاد الناس هادو، ما كيبغيش هاد الناس اللي تتكون نيتهم وقلبهم غليظ، قلبهم قاسح. الشخص اللي ما كيحنش في الانسان، يعني في شخص اخر اللي في حاله، في انسان اخر، يعني ما عندوش القلب، يعني نيته خايبه، يعني هو ماشي محبوب من عند الله tout simplement. الايمان وعلى نيتكم ترزقون. exactement ليلى حبيبه، exactement. الانسان ما جاتش ب الحجاب ولا النقاب ولا يعني بعض الحاجات، non، قلب والنيه، d'accord. هادوك حاجات اللي ربي كيهدينا ليهم وكان خصنا نديروهم ونسترو راسنا ونغطيو شعرنا وهادشي كله كاين، ولكن اهم شيء خصو يكون ان قلبك يكون زوين وان نيتك تكون زوينة وانك ما تادي حد، ما تاخدي لحد، ما تضري حد، ما تقربي لحد، ما توصلي لحد. ديها في راسك، في خدمتك، في دارك، في عائلتك، وما تسوقيش للناس. من سر من اسرار السعادة انك ما تسوقي لحتى شي حد وما تسوقيش للبشر شنو كيقول، حيت البشر كما بغيتي تكوني غادي يعيب عليك، غادي يعيب عليك، باش تكوني عارفه فراسك. شفتك في كارفور ديال l'hivernage، ما شاء الله البشرة بحال الزاج. حبيبه ديالي الله يحفظك عويناتك. عافاك شي حاجة الوجه باش يصفى؟ les masques ديالي اختي، les masques ديالي اختي، Beauty Care by سلطانه. انا ما بقيت كنصح حتى شي حاجة من غير Beauty Care by سلطانه، ماشي حيت les masques ديالي، حيت الفعالية ديالهم شي حاجة اللي واو. انا راه je suis en rupture دابا، غادي يكونوا ان شاء الله البنات بداو كيديروا les commandes ديالهم مورا العيد، داروا قبل العيد تبارك الله وكيديروا مورا العيد. on est en rupture، surtout ال masque اللبان، الماسك الحلزون تبارك الله كيطيروا، والسقله ديال الوجه ما يمكنش. حيت الا تبعتي هاد الثلاثة هادو كل نهار كدير.